يا ابني عشان الكهرباء يا ابني. تعالى يا ابني في كهرباء يا ابني. مش لا كهرباء مفصولة، كهرباء مفصولة. ده شاطئ الشرفة ده. شاطئ الشرفة. يلا يا جدعان. تعالى من هنا اهو الناس تقوم على البتاع اللي فوق. ده بص المايه عاملة ازاي يا خريب بيت كده. يلا يا ابراهيم. بص العيال هنا بتستحمى هناك ازاي؟ ابراهيم العيال بيستحموا كأنهم في رحلة.